À l'aube du play-off، ظهر لي le message est le même pour tout le monde. الناس الكل تعيط للتهدئه، والناس الكل تعيط باش تعدى الامور واضحه، وكما نقولوا البل تمشي على كبارها. صحيح، كلمة باهيه في بلاصتها، والاربعة الكبار هم المترشحين، وان شاء الله يوريونا كره باهيه، اخلاق باهيه قبل كل شيء. والاربعة اندية هذه فازت بالبطولة نتاع تونس، تعرف شو معناتها نكهة البطوله. ان شاء الله التنافس يكون شريف، ان شاء الله الاطراف اللي مساهمة في الكل، من حكام، من امن، كلهم يساهموا في انجاح هالبطوله هذه المصغرة اللي هي مش دوم 6 جولات، وباش تكون في ظرف وجيز، ظرف 22 ولا 20 يوم ان شاء الله. الظروف الكل هي حاليا مهيئه، اما ان شاء الله تتجسم فوق الميدان. سي صالح، قل لي، نرجعوا شوية لل Club Africain، c'en est où du dossier خالد لموشيه؟ والله خالد لموشيه مازال على ذمه النادي الافريقي. مازال مع لطفي. مازال مع لطفي الرويسي. de toute façon ال contrat نتاعو يوفى le 30 جوان. ممكن ياسر، ما نخبيش عليك. سي فوزي n'a pas besoin de خالد لموشيه. Probablement ممكن le nom s'est posé hier، البارح، ممكن ياسر تراو. L'absence de Mbanza par exemple. Exactement، peut-être d'ici 2-3 jours تراو ممكن خالد لموشيه في ال groupe. Une dernière question, سي Salah. Il y a une semaine de là, Abdelhakim Sarrar, l'ex-président de l'ESS Sétif, il a déclaré dans les journaux algériens que Abdelmoumen Jabo est le joueur algérien international le mieux payé. كي انا نعرف سفيان فغولي ياخذ في 1 مليون 300 mille euros في العام، donc ياخذ في 2 مليارات و600. Est-ce que c'est vrai que Abdelmoumen Jabo il touche au-delà de 3 milliards في العام؟ لا لا لا. اي، عبد الحكيم سرار هذا اش قال؟ لا، عبد الحكيم سرار يقول ايش يحب. اي، لا لا لا، ما نمشيوش في ما ندخلوش. 3 مليارات في العام. Hallucinant. لا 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 لا. ما يوصلش 3 مليارات. لا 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 لا. اقل شوية من. لا لا لا، اسمعني اسمعني، شو هذه حاجات tout d'abord elle perturbe le groupe، و normalement في الكورة mais c'est des choses، كل واحد و contrat و، كل واحد كيفاش négocie contrat و، كل ملاعب يعرف قيمته. ما لازمناش ندخلوا في، خاطر ça perturbe le groupe، c'est pas bien pour. 900 مليون صحيحه؟ لا لا لا.